Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va parler un peu sur la protection des biens et des personnes. Bien sûr, Inch'Allah, ندير deux vidéos أخرين غادوي على le régime de neutre et la protection des équipements, يعني les appareils اللي كنديرو باش نبروتكتيو les biens. Bien sûr, هاد les deux vidéos غيكونوا complétés لهاد la vidéo اللي غندير دابا. Bien, alors l'énergie électrique des murs dangereux et la majorité des accidents est due au défaut d'isolement des récepteurs, c'est-à-dire les contacts indirects. Quelle que soit la cause de ces défauts, ils présentent des risques pour la vie des personnes, la conservation des biens, la disponibilité de l'énergie électrique. Alors, حنا بطبيعة الحال عارفين بأن الإلكتريسيتي كما كنقولوا ماشي شي حاجة اللي في متناول مثلا أي واحد يمشي يلعب بالإنرجي. يعني الإنرجي سواء كنتي صغير سواء كنتي كبير، الإنرجي بحال العافية، يعني ما معهاش اللعب بطبيعة الحال. الوغ الإنرجي يعني اللي ما كنتيش مبروتيكتي راه غتعرض لدي ريسك. وبيان سور كاين لا قدر الله الناس اللي كيموتوا بسبب هاد الانرجي الكتريك هادي. كاينين مثلا دي بيان فاش كتلقاوهم مشعلات فاش كتشعل العافيه مثلا ايتترا اي لا ديسپونيبيليتي دو لينيرجي مثلا كتبقاش متوفر هاد الانرجي هادي مثلا من هاد لي ريسك. الوغ il faut protéger les personnes et les biens. يعني باش نكونوا يعني حيت ما تعرفش مثلا امتى غيوقع لك ان كور سيركوي او بيان ان سورشارج او بيان ايتترا. بنادم خاصو ياخذ احتياطات bien sûr. Alors, on va parler maintenant sur la protection des équipements. L'objectif de la protection des équipements est d'éviter ou de limiter des conséquences d'instructrices des surintensités et de séparer la partie défectueuse de reste de l'installation. Bien. هنا بطبيعة الحال لا بروتيكسيون ديكيبمون مثلا كنقصدو بها مثلا الماتريال، يعني بحال قلتي الموتور الكتريك مثلا طريفازي، نقولوا مثلا لي ترانسفورماتور، نقولوا احنا في الدار مثلا لا ماشين على لافي ايتترا. هادو كاملين كيتسموا دي زيكيبمون. داكوغ. الوغ سي بيان سور هنا دوينا على ليفيتي ليميتي لي كونسيكونس، حيت يعني نحاول شويه نقصوا من هاد الخطر ديال هاد لي زيكيبمون، حيت هما اصلا خطر باش نكونوا متفقين. الوغ حيت بوتيتر يعني بوتيتر اون ماشين على لافي تكون ديجا هي فيها ان كور سيركوي لداخل ولا شي بلان، يعني خاصنا نكونوا شويه ولا مثلا ممكن يوقع لنا مشكل في اون بارتي مثلا، وخاصنا نسيباريوها على البارتي الاخرى، يعني على توت لي بارتي الاخرى باش ما تاثرش لينا على لي زوتر équipements. Voilà. Bien sûr, l'élément de protection doit garantir. يعني هاد l'élément اللي غنديرو نبروتيكتو به هاد لي équipements هادو خاصو يضمن لينا بعدا la détection des cieux intensité et bien sûr la coupure de circuit. Voilà. خاصو يدير لنا la détection des cieux intensité. يعني مثلا اي اباري مثلا غنديروه ولا ليليمون دو بروتيكسيون اللي غنديروه خاصو يكون كيديتيكتي لينا لي سيو انتنسيتي sur intensité. Voilà. Et bien sûr la coupure du circuit. خاصو يقطع لنا الضوء على ديك الماشين مثلا ولا داك ليكيبمون اللي عندنا فيه ان سيركوي مثلا. Bien. La détection de la surintensité est généralement installée sur tous les conducteurs de phase et ne provoque pas nécessairement la coupure omnipolaire, c'est-à-dire la phase est neutre. Alors, les surintensités peuvent être classées en deux catégories. Des surintensités passagères et surviennent lors du démarrage des moteurs. هنا باش ندويو en général هاد les surintensités passagères بحال قلتي داكشي اللي كيوقع يعني في واحد اللحظه وجيزه، مثلا بحال قلتي شي حاجه اللي ابيتويال، مثلا بحال قلتي الديمارج ديال الموتور. حنا الديمارج ديال الموتور عارفينه بان الديمارج ديال الموتور كيكون عندنا واحد سورانتونسيتي. داكوغ. يعني كيطلب لينا بزاف، يعني في الديماراج ديال الموتور كيكون لو كورون دو ديماراج بيان سور. لو كورون دو ديماراج كبر من لو كورون نومينال ب 10 فوا تقريبا. الوغ
هنا كيكون مي اون فوا مثلا كيديماري الموتور صافي كيرجع لينا لو كورون ليطا انيسيال ديالو. بيان لي سور انتونسيتي انورمال هنايا فاش غنلقاو دو تيب، يا كيكون عندنا سورشارج ولا الكور سيركوي. Bien sûr, les surcharges sont dues généralement à une demande croissante en puissance et donc une augmentation en courant. Dans le cas des moteurs électriques, les surcharges peuvent être dues à une charge mécanique qui dépasse la puissance nominale de la machine, un blocage de rotor, une machine monophasée. هنا غندويو على les surcharges هي أنه en général فاش كتعطي الماشين داكشي اللي ما قاداش عليه. مثلا ان موتور ما قادرش يطلع مثلا واحد 50 كيلوغرام مثلا من البروميير ايطاج حتى الكات ايطاج حتى الكاتريام ايطاج. الو ما يمكنش انت تجي تعطيه بحال هكا، هذاك تسمى سورشارج، يعني سورشارج يعني فوق من الطاقه ديالو بهذا المفهوم هذا. الو هذا راه سي surintensité qui دخل من les défauts ديال surintensité anormale. Bien sûr باش نيفيتيو هاد لي سورشارج هذا كاين كنديرو ان غولي تيرميك. بيان سور هاد لي غولي تيرميك وهادشي هذا غنتعرفوا عليهم في لي فيديو الجايين ان شاء الله. ندوزو لي كورت سيركوي. لي كورت سيركوي راه لا بلوبار منا عارف لي كورت سيركوي. مثلا كيوقع عندك مشكل في الدار كيقول لك لا عندنا سيركوي، وقع لنا سيركوي اون جينيرال. امتى كنقولوا ان كور سيركوي هي فاش كيقيس لنا الفاز نوتر ou bien والفاز الفاز ou bien الفاز والعطيه. يعني اون جينيرال فاش كيكون عندنا واحد الايرور دو كابلاج ou bien ديتيريوراسيون دو لي زولمون. مثلا داك يعني بحال قلتي ديك البلاستيكه اللي كتكون في الكونديكتور كتكون كنقولوا معري يعني داك الكونديكتور داك الفيل باش كندوزو الالكتريسيتي معري. الوغ لا كان معري راه غيقيس لنا مثلا لا كانوا معريين غيقيس لنا مثلا الفازون نوتر ابا. الوغ غيولي عندنا واحد الكور سيركوي. Et bien sûr, pour éviter les courts-circuits, on utilise soit les disjoncteurs, soit les fusibles. Alors, عقلوا على les disjoncteurs et les fusibles غنديروهم في فيديوهات جايين. Alors, n'oubliez pas de s'abonner et surtout activer les notifications باش ان شاء الله ملي يتلاحوا الفيديوهات الجداد يوصلوكم باش تتبعوا هذا لو كور هذا. بيان ندوزو مثلا دابا لا بروتيكسيون دي بيرسون. بروتيكسيون دي بيرسون سيتادير يعني كيفاش غنحميو هاد لي بيرسون هادو. هنا اون جينيرال فاش كندويو على لا بروتيكسيون دي بيرسون راه كندويو على لي ريجيم دو نوتر. هنا هادشي متعلق بلي ريجيم دو نوتر. هو la protection des personnes a pour objectif d'éviter les dangers pour les êtres humains dus au contact avec des pièces métalliques sous tension. هنايا راه la protection des personnes مثلا نقولوا مثلا هذا لي دونجي اللي على ليتر هيومان راه سوا كيكون دي كا كونتاكت ديريكت، هي كيجي مثلا بنادم كيزلق ولا شي مثلا كيغلط ولا شي حاجه وكيزلق شاد مثلا في الفاز. داكوغ وشاد في الفاز فوالا الفاز ولا شاد الفاز والنوتر ولا الفاز والفاز راه هذيك راه كيضربك مثلا شديتي النوتر ما كيوقع لك والو. وما كنصحش يعني بشي واحد يمشي يقيس النوتر حيت ماشي على حسب، حيت مثلا كاين اللي ما كيحترمش الالوان ديال اللي فيه. الوغ هذا غير في اطار نقاش وصافي. الكا عندنا دو كا بيان سور، الكا دي كونتاكت ديريكت et le cas des contacts indirects. C'est-à-dire les contacts directs هي ان ليتر هيومان كيكون اون كونتاكت ديريكت افيك هاد الفيل هذا، افيك هاد الفيل اللي عندنا فيه ان بروبليم ان ديفو ان دونجي بيان سور. لي كا دي كونتاكت انديريكت هي فاش كيجي مثلا ان بيرسون مثلا وكيقيس لك مثلا لا ماس ديال اون ماشين، ومثلا ديك ماشين فيها ان دونجي مثلا شي فيل تحيد وكيقيس لنا داك لا ماس. الوغ كتجي انت كتقيس لا ماس كتحس بان شي حاجه طلعت معك بهذا المفهوم هذا. الوغ ماتنون
Le cas des contacts directs, c'est bien sûr défini comme étant le contact de la personne avec une partie active de l'installation électrique. Dans ce cas, la totalité de courant de fuite traverse le corps humain. On distingue deux possibilités de protection. La protection sans coupure d'alimentation, c'est d'isoler la partie active de l'installation des personnes, ou bien la protection avec coupure d'alimentation. هنا كنستعملوا الديجونكتور. هنا غير باش نكونوا متفقين باش نحميو هاد البيرسون هذا من هاد لي كونتاكت ديريكت. راه سواء كندوزو مثلا الكابليات، علاش مثلا الكابليات تاع الضو كندوزوهم مثلا في هذا فوق البلافو. الوغ بحال قلتي كنديروا واحد ليزولاسيون ديال البارتي اكتيف دو لانستالاسيون على لي بيرسون. يعني كنبعدو مثلا كنديروا لا ديك البلاستيك مثلا في داك الكونتيكتور كيكون فيه داك الكين يعني ديك البلاستيك بحال هكا و كيكون ايزولي. مثلا في الديور كنديروا مثلا سيمون كندوزو في تيو كنديروا السيما ودوز القبس ودوز ايتترا باش نايزوليو على ليتر هيومان. ديك الوقيته واخا يكون معري هو لداخل ما كاينش بنادم كيدير تقيسو. الوغ حنا حمينا بنادم. او بيان هاد الحاله هذه راه ما كيكونش عندنا كوبير داليمونطاسيون. او بيان فاش كيكون عندنا كوبير داليمونطاسيون هي انه فاش كتجي مثلا فاش كتمشي مثلا انت كيوقع مثلا شي فويت في الدار ولا شي بلا. اون فوا مثلا كدير ان كونتاكت مثلا كتنساه وكتقيس الفاز ولا شي حاجه، الوغ ديجونكتور ديفيرونسيال كيطيح سيدي الضوء. فوالا مثلا ها هو كي قلت لكم. فوالا بيان يعني غتشد مع الفاز ولا فازو نوتر. راه سي ان دونجي بيان سور. ولا بيان سور هتشد مع الفاز ولا طير تا هو راه سي ان دونجي كيأثر على بنادم. داكوغ فوالا هاد لي 3 ايماج بيان سور راه كيلوستريو داكشي اللي دوينا عليه. maintenant on passe les cas indirects. هنا bien sûr كما قلت le contact d'une personne avec une masse mise accidentellement sous tension suite à un défaut d'isolement bien sûr. كما قلت لكم مثلا خدينا مثلا ثلاجة على سبيل المثال. هو مثلا ثلاجة وقع فيها واحد البروبليم مثلا داك الكابلي مثلا باش كنديروا لاليمونطاسيون الثلاجة تعرى مثلا تكال داك ليزولمون ديالو وقاس لنا لا ماس. الوغ انت فاش ما كنتيش عارف بانه مثلا قاس لا ماس، اون فوا كتجي كتقيس لا ماس الوغ هذا راه سي ان كونتاكت انديريكت بيان سور. بيان فوالا مثلا كيما قلت ها هو لا ماشين لافي. فوالا اي بيان سور مثلا كدير شي سلوم مثلا داك السلوم مثلا كيقيس لنا الفاز ولا كيقيس لنا ايتترا. يعني المهم كيقيس عنده واحد الكونتاكت. انت ما كتعرفش مثلا داك السلوم راه مع ريمونطي وكتجي كتقيسو مثلا. اي فوالا سي ان بروبليم بيان سور. الوغ جيسبر تكونوا فهمتوا شويه هاد اللقطه هادي هي دويت اون جينيرال على لا بروتيكسيون. بيان سور لي زوتر فيديو ندوي على لي زاباري ان شاء الله دو ميزور لي دو كابلاج، les appareils de protection et les régimes de notre إن شاء الله بحول الله. نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.